أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق. سبحان الله وبحمده أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن
يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وبك نستعين. يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا الله يا الله يا الله. يا ربي يا ربي يا رب. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسم